نطلع مع بعض ترنيمة حبيبي فتى مثل أرز لبنان. وإحنا بنطلع الترنيمة ديت أنا مش هعلق على الترنيمة لأن هو ده موضوعنا النهاردة في دروس الكتاب. هنتكلم على أرز لبنان. ماذا تشتهي لبنان؟ هل في جمال في لبنان ولا مفيش؟ إيه اللي بتشتهر بيه لبنان؟ فده هيكون الموضوع بتاعنا النهاردة. تعالوا مع بعض نغني بالترنيمة دي وندخل على درس الكتاب. حبيبي فتى مثل أرض لبنان، حبيبي سقاه عمودا رخام، بديع الجمال وحلو اللسان وحلق حلاوة وكل حنان. هو وحده حبيبي لا فرجة لعزلة باتي، هو وحده حبيبي لا فرجة لعزلة باتي، به أحيا وتحرك وموجد هو سر حياتي. وأبيض وأحمر جماله عجيب، وظاهر في جسمه جروح الصليب، مخلص وفادي وراعي أمين. حبيب ولا يوجد مثله حبيب، هو وحده حبيبي لا فرجة لعزلاتي، هو وحده حبيبي لا فرجة لعزلاتي، به أحيا وتحرك وموجد هو سر حياتي. وهو اللي يغفر جميع الذنوب، وليس بأحد غير الخلاص، وهو الطريق الوحيد للسماء، وهو الوسيط بين الله والناس. هو وحده حبيبي لا فرجة لعدالتي، هو وحده حبيبي لا فرجة لعدالتي، به أحيا وتحرك وأوجد هو سر حياتي. وكالتفاح بين شجر الوعر، كذلك حبيبي بين البنين، وتحت ظل اشتهيت الجلوس، مريح التعب معز النفوس. هو وحده حبيبي لا فرجة لعزلاتي، هو وحده حبيبي لا فرجة لعزلاتي، به أحيا وتحرك وأوجد هو سر حياتي، به أحيا وتحرك.